وهلا والله guys، طبعا اليوم وصل لي روب من باب التبرع، فأنا صراحة يعني متوترة، فشوفوا كم وصل لي. بدي أعرف إذا شريت هاي المشي كم بتبقى معي، لأني كتير نفسي فيها. بروح عند الآلة الحاسبة. صبر، ناقص 200، 144. أحس ما بتستاهل، لا. ها بس بدي أشتري مشي أصلا يعني، فبس بالأول بدي أعمل scan، بدي أدخل لكتالوج أفاتار. أين هي؟ بروح ل server، server خاص، ال server تبعي. أوه. وين ال server تبعي؟ مش موجود. طيب it's okay. أوف. والله كتير خايفة متوترة، بس لا تنسوا ما شاء الله، والله يا اخوان ما شاء الله ما تقصر. بموت. ايش هاي؟ ايش هاد؟ مش فاهمة انا. طيب اول شي هاد ما بدي اياه طبعا، يعني أنا مش عارفة ايش فيه. شيل كل شي، كل شي انشال الا هاي الكمام، مش عارفة ايش فيه صار. وين الشعر؟ هاي هو؟ لا مش هاي هو. شلت هيك okay. فهلا بدي اشوف السكنات يلي انا حافظيتها، بشوف هذا بكم. اخ خلاص بدي اروح لواحد تاني. هاد هو view، ايوه هاد هو. كتير متحمسة اني اشتريه صراحة. فيلا bye. بموت. اما ها خلاص بشتري، بكفي رعب. اشتريت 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 اشتريت. يما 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 يما، حقيقي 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 مش مصدقة، مش أما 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 أما، صبر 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 صبر. وير؟ ايوه هذا ال skin. الله، اوه شريت هذا انا طبعا الكمام. فالصبر، هاي الكمام صح؟ Buy. هاد ايش؟ هذا الشعر. بسم الله، الله يستر. شريت اللبس. يما ليه أنا خايفة؟ في بقى اشياء اشتري. ايش هاد يعني؟ take offer، بشوف ايش هيك بسيب. اذا هاي اكسسوار، انا اصلا مش حاطة اكسسوار يعني، ف it's okay. هاي ايش؟ هاي المشي بعتقد. انا شريت هيك كل ال skin، باقي المشي بس. طيب بدخل من عند الكتالوج وبشتريها من عند الماشيات. هاي ما محمل، خلص عرفتها. هاي هي، هاي. يما خايفة خايفة. شريتها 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 شريتها، اي والله شريتها. اي والله شريتها. حماس حماس مليون، حماس مليون. مش عارفة ايش اعمل، مش عارفة ايش اعمل، انقذوني. اوف هاد كله انا. بدي اشوف ايش بدي اشتري كمان. wow حماس مرة. بدي اروح عند شو اسمه. كان بدي اشتري من هون شي. وين؟ View كم؟ 245. بشوف كم متبقي لي وراح اشتري يلي هون. Faceless بحس لازم اشتري، بس بالاول بشتري الملابس. وي yes. والله حماسي ألف. بشتري هذا على الفاضي. بحس لا حرام، بخليه شوي بتبرع فيهم يعني. وبس يعني اشتريت هذا ال skin مع انه كان نفسي ب Face، بس بخلي شوي بتبرع فيهم يعني عادي. فوالله كتير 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 يعني اخ متبقيلي كتير مرة. اوف اوف اوف، تعالي لي يا بطة. لك وينه وينه؟ والله فرحة ما تنوصف، فرحة ما تنوصف. كأني شحنت، بس هدول جوني ما بتبرع. يلا بدي اشوف الشعرات. هادي هو ال clothing. الله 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 الله. يلا ايش في كمان؟ الملابس هون بدي احط هاد معه. هاد يلا كتير حبيت صراحة. يا أخي يا أخي يا أخي يا أخي. يلا عملت له save. طبعا باخد هاد الفاضي، باخد مشية ال Switch. ايش هاد؟ Stylish animation. فبدي اروح عند ال clothing اول شي عشان اشوف ايش بليق. الطقم لا ما بدي اياه والله، صرت منه وانبسطت اني شريت شي جديد صراحة. هاد مع هاد بحس. بدي اروح عند الشعر. عند ال classic face. كتير حزنانة لأنه ما عندي غير هاد ال face صراحة، بس هاد مش صليب. طيب الحمد لله. كنت بندم اني شريته حرفيا. فبدي اخد هاي، بحط بمسية ال Switch. ما بعرف ليه انا هيك بروح وبعمل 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 وبعملها. بهبد اي شي. Swoosh. فبروح عند ال hair، ايش اختار؟ بشوف للملابس بالاول. هاد بليق مع هاد، بشوف هيك ولا هيك؟ حس هيك احلى، هيك هيك هيك. خلاص بخليه هيك وبروح لل faces. هاد ايش هاد؟ ما فهمت يعني هاد ايش كمان. كثير فرحانة بالسكنات يلي عملتها بالمشية الجديدة. بعتقد لساتنا ما خلصنا. لساتنا ما خلصنا. فبر بروح عن المشية. okay هاي مش لازم. بروح عند الملابس. بعتقد اني عملت هاد، ما عملته، فخليني اعمله هلا. بس ثواني باخد لقطة للسكنات الجديدة يلي عملتها. صبر صبر. هاد ما بدي اياه هون، وهاد no، ما بدي غوش على كله عشان يعرفوا ايش قبل وايش بعد. بقلن بعدين يعني هلا معي Robux لسه بدي اصرفه، يعني ما بخلي معي شي، انتو عارفين. كان بدي صراحة اشتري شو اسمه، كان بدي اشتري شو اسمه برضه. كان بدي اشتري ايش اسمه، طيب نسيت. كان بدي اشتري النجمة، بس صراحة في كتير من اصحابي قالوا لي لا ما بتفيدك وهيك وهيك وهيك. لا انا ليه حطيت هذا ال skin؟ بدي skin تاني. ما ركزت صراحة عشان لسه صاحية واتفاجأت، قلت لازم صراحة اني اعمل فيد. فانا بدي هاد، انا بعمل واحد جديد. ثانية، ثواني، اخذ هاد عند ال clothing بحط هاد، بروح عند ال classic shirt بحط هاد، وبروح عند ال head and body و classic face، وبعد بروح عند hair وبحط هاد وبحفظها، وهذا هو يلي بدخل بيه. Wow، oh my gosh، اجمد skin. Wow، صراحة هو اجمد skin فعلا. ثانية، تمام، يلا الله يستر. صراحة خايفة بس حدا يطلب مني واروح اتبرع له كل ال map، اكيد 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 رح تهجم علي. اوف، صراحة كان بدي اشتري ال VIP بس ما كان معي فلوس يكفي. الولد الوحيد اللي ما محصل لك معك 10 بس. يعني ما بدي حدا يطلب مني Robux. Okay اطلبوا، يلا اطلبوا، انا واقفة قدامكم ومعي مشية cute. شايفيني معي، انا غنية، شايفيني. هاد ايش اسمه؟ شي بلد وين الجراد؟ والله اذا بقدر كنت اتبرع لك كل ال100 يلي معي، بس بدي افرح ناس غيرك. اما طلع وين متجرك؟ طبعا بتبرع وبختفي بالتأكيد، بحس هيك، بس لازم نتأكد الأول. بدي الناس ينلموا علي هيك، أحس نفسي مشهورة. برعتله تتهنى. هاي بدي الناس تتلم أكتر، بدي الناس تتلم أكتر. أما وين الناس؟ هاد يلي يتبرع نط علي بالدروب مني. أما لا، ما بعطيها، بعطي يلي ما معهم بس. بس هاي عشان شعرها زيي بتبرع لها، عشان شعرها زيي بس بتبرع لها. صبر. بتبرع بالترتيب عشان ما اكون ظلمت حدا. صبر قلت هاي. بتبرع بالترتيب يا اخوان، كل واحد يحط المتجر. يلا يا اخوان وخروا. صار معي 98 روب. ترى يا جماعة الواحد ما يوصل شي. أنا بتبرع بكل متجر. أول رقم إيش أسوي؟ أما مش هتبرع، مش هقدر صراحة. بتبرع بأول رقم. يلي يقولوا ليه ما تبرعت الواحد؟ لأنه الواحد ما يوصل شي والله، الواحد ياخد دحوم صاحب المال. يا عمي هاي ال noob خلص بعطيها كمان 5. الله انتي تاك راسي احا. أما شات طيب والله ما تبرع لها. وين متجرها بس؟ هاي اسمها مريم. إذا عطان إذا أعطاني ردة فعل حلوة بتبرع له ال3. okay شكرا، يعني حلو حلو حلو، بتبرع له كمان 3. وخروا من قدامي. جيب 5 خوف. ولك وين الساعة؟ الله يستر، بدي اشوف ردة الفعل. شكرا، الله يسعدك. يلا خلص بعطيه. ايش بعطيه؟ ايش بعطيه؟ سهل 4 0 0 0. صبري صبري، أيوه قرباني. ممكن 10 صراحة أديكم 7، ما 37 صراحة مو بقدر أعطيها أكثر. شوف بعطيك 7. 7، أحلى 7 لعيونك. هاد 5. يلا yes شكرا، الله بحب هذا. عروض ايش هذا؟ عرض محدود، ابيع ملابس وحلو عليك. وخروا وخروا، بدي اشوف الملابس اللي يبيعها. اما ولك وخروا. هاد ايش؟ والله شوفك الناس والله. هذا كمان 5. اما اخ والله والله بهدل عيون يعني. بعطيه 10. يلا شوف. والله حبيت، حبيت الفرحة. هاد بعطيه 5 و5. يلا بس بشوف اي اكتر 5 بتعجبني ملابسها. هادي يلا خلصوني. ما ادري وين اخر 5. طيب هاي هاي هاي. بشتري اول وحدة، اول وحدة، اول وحدة. وخروا طيب، وخروا وخروا وخروا. اول وحدة، وكان في وحدة كمان. صبر صبر صبر، والله مش هاي، هاي يمكن. هاي هاي. هاد بكون عادي عادي كمان 25 عشان اموت من الفرحة. لا لا لا، لازم أخلص راضي عليها. خلاص خلاص خلاص، بهرب بهرب قبل ما يجيني مرة تانية. عشان بفلس والله، بدي اضطر على كل السيرفر كتير. آخ كان بدي اتبرع والله. بفلس يعني، بس بعطيلك 3. بدي اتبرع لكل السيرفر. مش عارفة تبرعت لهاد. تبرعت لها يا لئيمة. 40 ايش؟ توي اول معي بس، تو ما بقدر صراحة اعطيها، ما بقدر اعطيها 6 صراحة عشان بيتبقى معي 6. يا اخوان. ليه يحلف هذا؟ عطيته. الله ما اقدر 5 صراحة، بس يلا. بفلس، بدي اعطي السيرفر كله، ما بعرف كيف. باقي قد ايه؟ اما باقي معي بس 4، بوزعها على هذا السيرفر المسكين. اوه طيب بشوف مين مع عدد اقل. هاد 123، 117 هي أقل، 500 لا استبعاد، 169 هاد 25. مريم هاي بتذللني، بتذلل حالها يعني. أنا قاعد أنتظرك. ما معي غير 4 والله، مش عارفة إيش أسوي والله، صعب علي إيش أعمل. هاد كان معه 15، أعطيته أصلا. أنا عبد ما بكثير ما قد أجمع. خلاص بعطي عشوائي وأنا مغمضة، بوقف عن أي واحد وبتبرع له. صراحة هاد مسكين، حزنت لأني ما تبرعت له. يلا أنا مغمضة، أنا مغمضة، أنا مغمضة، أنا مغمضة، مغمضة ما أشوف والله. يلا هاد تبرعت له. صبر صبر، إذا ما تبرعت له ما بتبرع مرة ثانية. متبرع متبرع متبرع. متبرع ما أقدر. فصبر صبر صبر صبر، وقف. هذا ما لي أحد، أي أحد يحط بسرعة، أي أحد يحط. أي أحد يحط يا مجانين، بتبرع هان. خلاص بحط أنا تبعي. أما حط إيه كم معه؟ 1000، معه 1000. هاد إيش؟ إيش اسمه هاد؟ من آخ هاد نصراوي. إذا كان معي أكتر والله كنت عطيته. هاد نصراوي. يلا بس قسم بالله، قسم بالله العظيم صار معي 0 هاك. لا 0 0. أما شاي طماعة. أما أنت حقيرة. يلا بنهي الفيديو. صار بسأل باخذ بنات بس يعني. مطول الفيديو صار 30 دقيقة. Wow. والله تعصبت. وين البنت اللي كانت في؟ خلاص بروح انهي حتة ثانية لك. يا لا جد يعني كم مرة احلف عشان اقول اني بنهي الفيديو وخلصت، خلصت الرعب. بس صبر بروح للي كانت تبي تنهي معي وبس. والله جايز هيك بنكون خلصنا الفيديو. طبعا اهم شي نكون انا فرحت ناس وهيك وبس. اتمنى تكونوا استمتعتوا بالفيديو وبس. باي.